السلام عليكم الزينات، السلام عليكم الطيبات، واش راكم خياتي؟ ان شاء الله تكونوا مهنيين، تكونوا بالف صحة وانتم تفرجوا في هذا الفيديو، امين يا رب العالمين. قبل ما نبداو الفيديو تاعنا كالعادة والعويد نصلوا والسلام على خير الانام. البنات كالعادة عندنا تحلية تاع سلسلة رمضان. واش عندنا اليوم؟ عندنا تشيز كيك اكثر من رائع يستاهل فمكم. المرة اللي فاتت درناه مختلف، المرة هذه حنديروه بالكريمه السائلة. البنات عندي هنا 200 غرام تاع بسكوي، اي بسكويت تفضلوه نرحوه كيما راكم تشوفوا. نزيد له البنات 100 غرام تاع الزبدة دائبه، نخلطها له البنات حتى يتماسك لي، ومن بعد نكمل مع خياتي الفيديو تاعنا باش ما يجيناش طويل وممل. نجيبوا ال moule تاعنا نديروه كقاعدة. نجيبوا ال moule تاعنا البنات cerceau، نحطوا الخليط ديالنا لداخل بسم الله، ونسويه ب tasse، نبلاطيه كامل البنات، ونعاود نولي لخياتي نبلاطيه كامل. هاي البنات بعد ما سويتها بلاطيتها، دوك نديرها في جدار. نروحوا للمرحلة الثانية. المرحلة الثانية البنات عندنا 300 مليلتر تاع الكريمة السائلة، 300 مليلتر. نخفقها البنات بال batteur باش ما نصدقكمش بالحس حتى يتضاعف لي الحجم تاعها مليح. نخبيها في الفريجيدار باش نروحوا للمرحلة المتبقية. بعد ما تضاعف لي الحجم تاع la crème fraîche تاعي خبيتها البنات في الثلاجة. عندي زوج علب تاع ريجيم، نجيب صحن اللي نحضر فيه، نحط زوج علب تاعي تاع الريجيم. نزيدو العلبة الثانية بسم الله. نزيدو البنات 4 قطع تاع الجبن، قطعه ثالثة، القطعة الرابعة. نزيدو 4 ملاعق تاع السكر glacé، المغرفه الاولى، المغرفه الثانية، المغرفه الثالثة، المغرفه الرابعة. نخلطها البنات بال batteur حتى ينسجموا لي، نعاود نولي. بعد ما خلطتهم البنات كما كنتو تشوفوا مليح، دوك نخلط كما نقولوا نمزجهم بين الخليط هذا والخليط الثاني، خلطهم كيف كيف، نزيد نخبطهم بال batteur. بدلت في حاجة غامقه c'est mieux البنات. دوك نزيد نرمي قلت لكم الخليط الاول مع الخليط الثاني، نزيد نخلطهم بال batteur خياتي باش ما نصدعكمش، وبعد نعاود نكمل مع خياتي الفيديو. بعد ما البنات خلطته ولا لي خاطر ضربته بال batteur مليح، دوك ندير الخليط هذا فوق الكاطو ديالي ونخليه في الثلاجة حتى يتماسك لي روحو مليح. ندير هذوك في الثلاجة حتى تماسك لي شوية روحها. الطبقة الاخيرة البنات عندي 400 غرام تاع ال fraise، نشللها البنات ونقطعها شرائح ونعاود نولي لخياتي. هاوليك الكاس تاعي تاع ال fraise البنات، نرحيه بال bras mixeur ونعاود نولي لكم. ناخذ كاسرونه ندفقوا ال fraise ديالنا هنا كامل داخل، نزيد له 4 مغارف تاع السكر بسم الله، المغرفه الاولى، المغرفه الثانية، الثالثة، الرابعة، ملعقة كبيرة تاع نشا مايزينا، وزوج ملاعق تاع ال flan ذوق الفراوله. هذيك المغرفه الاولى، المغرفه الثانية. نخلطهم نديهم فوق النار حتى يختاروا لي، ومن بعد نكمل الفيديو مع خياتي باش ما يجيناش طويل. هاوليك البنات بعد ما عقد لي درت له شوية colorant l'extrait pâte arôme احمر باش يعطينا هذاك اللون المستحب، pâte arôme حمراء. هاوليك تشيز كيك تاعنا بعد ما جازت عليه نص ساعة البنات، نبدا نحط له الخليط بسم الله، نمشيه كامل من الفوق، خلوه يبرد البنات باش ما يهبطلناش الخليط ديالنا. انا على جال التصوير راني ندير فيه، نسويوه كامل من الفوق ونزيد نكمل نخليه، يا تحبوه يبات يا يقعد 2 سوايع 3 كيما تحبوا خياتي. نسويه كامل ب spatula وباش نكملوا الفيديو. نزيد نكمل نخليه داخل الثلاجة حتى يتماسك روحو، 2 سوايع 3 تحبوا ليلة كاملة كيما تحبوا. نهاية الفيديو هاوليك تشيز كيك تاعنا اكثر من رائع يبرد على القلب البنات. خليته 5 سوايع ما نكذبش عليكم في الفريجيدير. درت له البنات décogel احمر باش يعطيه بريق ويجي شهي وبنين. ما حبيتش ندير له تزيين، حبيت نخليه هكذايا، وكل التزيين يقعد اختياري. ان شاء الله الفيديو تاع نهار اليوم ينال اعجابكم، شهيتكم في الجنة البنات. هادو من سلسلة تحليات رمضان. ان شاء الله الفيديو تاع نهار اليوم ينال اعجابكم، ما تنساوش ديروا لي j'aime و abonnez لكم كل جديد. تهلاو البنات في روحتكم، دمتم في رعاية الله وحفظه، سلام.